واش الدراري، بما ان ال part الاولى وال part الثانية ديال الاسئلة عجبتكم بزاف ولقات واحد التفاعل اللي كبير بزاف والنتائج ديالها كانوا زوينين، بما انني قريت les commentaires ديالكم كاملين، les commentaires اللي كانوا زوينين والتفاعل كان مزيان، قررت انني ندير لكم ال part الثالثة اللي غادي يكونوا فيها 10 ديال الاسئلة deep بزاف وزوينين، وغادي يخليو البنت تعلق بك بطريقة غير مباشرة وتاتاشا ال conversation معاك. ندوزو direct للاسئله. السؤال الاول، غتسولها شنو هي الحاجة اللي بزاف الناس ما عارفينهاش عليك. السؤال الثاني، كنسمع بزاف الناس كيربطوا العلاقات بالفلوس، شنو بان ليك في هاد ال plan؟ السؤال الثالث، شنو هو النجاح في الحياة بالنسبة ليك، واش عنده علاقة بالحب؟ السؤال الرابع، شنو هما التصرفات ديال الراجل اللي غيخليك تقولي هذا هو الرجل المثالي؟ السؤال الخامس، شنو كيبان لك في ال plan ديال friends with benefits؟ السؤال السادس، واش كتظني ان العلاقات المفتوحة فكرة مزيانه، زعما نكونوا مصاحبين وكل واحد يدير اللي بغا؟ السؤال السابع، شنو هو السؤال ولا الاسئلة اللي كتمني الناس ما يبقاوش يسولوك؟ السؤال الثامن، واش فايت ليك تصاحب شي مع جوج في دقه؟ الى عاودي ليا كيفاش داز داكشي. السؤال التاسع، كيفاش كتعرفي راسك تزعطتي في شي حد؟ السؤال العاشر، شنو هي اخر حاجة حمقى درتيها وما ندمتيش عليها؟ هادو هما احسن اسئلة تقدر تسول البنت، وما تحاولش تسولها واحد مورا واحد، حاول تخلي شوية د l'espace ما بين السؤال الاول والثاني، وحاول تخلق من كل سؤال موضوع. هذا ما كان اخوتي، تهلاو.